على مسامع حضراتكم قصيدة بعنوان يا حبيبي يا سيدنا النبي صلوا عليه وسلموا تسليما. الظلم خيم على القلوب محتاجة توب كثرة معاصية. يا حبيبي يا سيدنا النبي، يا حبيبي يا سيدنا النبي، من بعد يجي كم سنة بقى في بشر من أمتك بيقولوا تابعين سنتك رغم إنهم باعوا القضية. واللي عرفوا واللي فهمته في الصغر واللي قريته في السير ان انت يا سيد البشر كانت رسالة دعوتك العدل والحرية. سيبني اقولك يا رسول الله بعد الصلاة بعد السلام بعد التحية. اللي زرع فينا الامل كان كلمتك، ضربت فيكم ما ان تمسكتم به سيبنا اللي سبته وجرينا ورا اوهام غبية فتنتنا دنيتنا وما اصعبها فتنة، هزمتنا شهوة كبر جيل ورا جيل وايدينا على اخر الزمن طولت ازتنا، بقى الضعيف فينا انسرق نقطع ايديه يجي القوي يسرقنا ياخد فوق طاقتنا. الطيب العاقل يقولوا عليه سفيه والمجرم الكذاب نقوم نفتح له بيتنا، غيرنا لوننا بقينا اصغر صغيرين وكأننا بنعيش في جهل الجاهلية. سيبني اقول لك يا رسول الله بعد الصلاة بعد السلام بعد التحية. اللي زرع فينا الامل كان في المثل، اشتقتوا اللي امنوا ما شافونيش، احنا امنا احنا امنا يا رسول الله، احنا امنا وقلنا عدل وعيش وكأن كل زمان ودياب. فجأة المطالب بقت اوهام ورا اوهام، فينا اللي قتل اللي منه وانت قلت حرام، فينا اللي عمل بيكتب شتم في الصحابة وما خدش من دينه الا قشرة وتاه في وسط الزيف، فينا اللي خوفنا نحلم خدنا على التخويف. ابليس بيعمل كده، ابليس بيعمل كده، مش قلت انه ضعيف، مش قلت كده الشيطان مغلوب لازم يخسر. اشتقتوا لينا واحنا اشتقنا ليه اكتر، اشتقنا للراحة على بابك وبعدنا اروح شهداء منا دول احبابك، خدهم امانة في رحابك يا رسول الله، خدهم امانة في رحابك يا رسول الله، ما هو اللي مات مننا خلاص ملوش دين. سيبني اقول لك يا رسول الله بعد الصلاة بعد السلام بعد التحية. اللي زرع فينا الامل كان كلمتك، مصر في رباط الى يوم الدين، علشان كده يا سيدنا احنا مكملين، علشان كده صابرين، علشان في حب الرسول تعلم لحب الوطن، علشان هقابل بالشفاعة رب وجه كريم.